السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. دابا غادي ندير واحد جوج نتاع لي زيكزام نتاع الجبر. دونك نبداو باول تمرين واللي هو هذا واللي غنجاوب عليه كيسيون باغ كيسيون. دونك نبداو بالكيسيون الاولى. قال لك مونطري كو كيل كو سوا ا و بي و سي هما واحد لي زونسومبل دو او. قال لك بين الا كانت ا انتر بي كتساوي ا انتر سيكسيون مع سي اي ا يونيون بي كتساوي ا يونيون سي، الوغ بي تكون كتساوي سي. دونك كيف ما العاده باش كنبينو جوج نتاع لي زونسومبل متساويين شنو كنديرو؟ كناخدو واحد ليليمون في واحد لونسومبل وكنبينوه بلا راه في لونسومبل الاخرى، وكناخدو عاوتاني اليمون اخر نبينوه. دونك باش نبين انا بلا ا ايتيغالا بلا بي ايتيغالا سي شنو غنبين؟ خصني نبين بلا ا دون بي دون سي وبلا سي دون بي. هادشي هو اللي خصني نبين. هادي راها سي، انا باش نبسط عليكم مزيان خصني نبين بلا بي غتكون دون سي ياك، ونبين بلا سي خصها تكون دون بي. هادشي هو اللي خصني نبين ياك. دونك غنبدا ونبين الاولى. دونك غناخد اكس كينتمي لبي ياك. ها دابا غنشوف اكس كينتمي لبي، غادي نجي وغنخدم على هاد الجوج اللي عاطيني هنايا. غنشوف بعدا الا كان اكس كينتمي لبي هادي بوحديتها. دونك عندي جوج ديال لي كا، عندي يا اما اكس يكون كينتمي ليا لا ياك، ولا اكس غيكون ما كينتميش لا عادي. دونك اما يكون اكس كينتمي لا ولا اكس ما كينتميش لا. دونك الا كنشوف الكا الاولى الا كان اكس كينتمي لا شنو غيكون عندي؟ غيكون اكس كينتمي ليا لا انتر بي ياك. الانترسيكسيون تاعهم الا كان اكس كينتمي ل ا و كينتمي ل بي دونك غيكون اكس كينتمي لانترسيكسيون تاعهم واللي كتساوي ليا ا الانترسيكسيون مع سي. كتستلزم بلا اكس كينتمي لهاد لونسومبل لحقاش هادو متساويين. دونك اكس كينتمي ل ا انتر سي. دونك اكس كينتمي ل ا و كينتمي ل سي، دونك اكس كينتمي ل سي. ها دونك انا خديت اكس كينتمي ل بي ولقيتو كينتمي ل سي. ها هي. دابا غنشوفو عاوتاني الى الكا الثانيه الا كان اكس ما كينتميش ل ا. دونك داك الساعه يكون اكس كينتمي ل ا يونيون بي ياك. علاش؟ لحقاش اكس ديجا كينتمي ل بي. دونك علاش على ودي علاش اكس كينتمي ل ا يونيون بي؟ يعني كينتمي اما ل بي ولا ل ا. انا عندي ما كينتميش ل ا ولاني كينتمي ليا ل بي. دونك راه كينتمي ليا ل ا يونيون بي واللي هي ا يونيون سي. كتستلزم بلا اكس كينتمي ل ا يونيون سي. انا عندي اكس ما كينتميش ل ا دونك اكس، وعندي ولاني اكس كينتمي ل ا يونيون سي. دونك راه دونك داك الساعه بالضروره باش يكون عندي اكس كينتمي لونيون تاعهم خاص اكس داك الساعه ضروري يكون كينتمي ليا للسي. دونك اكس كينتمي للسي علاش؟ لحقاش اكس انا ديجا عندي ما كينتميش ل ا. دونك اكس ضروري خصو يكون كينتمي للسي. دونك عاوتاني خديت هنا اكس كينتمي لبي وبينتو كينتمي للسي. اكس كينتمي للسي. الوغ في الجوج نتاع لي كا اللي كاينين عندي غيكون ديما عندي اكس كينتمي ديما الا خديت اكس كينتمي لبي غنصيب اكس كينتمي للسي. دونك بي غتكون انكلو دون سي. دونك باغي نبين العكس، سي انكلو دون بي. دونك غندير نفس الديمارش اكس كينتمي للسي وغنشوف داك الساعه عاوتاني ندير لي كا. الا كان اكس ما كينتميش ل ا شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي اكس كينتمي ليا لفين؟ ل ا يونيون سي. ا يونيون سي في التمرين ديالي فين راها هي هذه، هي ا يونيون بي. دونك كتساوي ليا ا يونيون بي ياك. دونك اكس كينتمي ليا ل ا يونيون بي ولاني اكس ما كينتميش ليا ل ا الوغ شنو كتعني هذه؟ بلا اكس كينتمي ليا غير لبي. ها وصلنا للاولى عاوتاني. الا كان اكس كينتمي ل ا دونك اكس كينتمي ل ا انترسيكسيون مع سي. دونك مع سي علاش؟ لحقاش اكس كينتمي لسي وكينتمي ل ا. هذه هي الكا الثانيه واللي هي ا انتر بي. دونك اكس كينتمي ل ا انترسيكسيون مع بي
دونك اكس غيكون كينتمي ل ا وكينتمي ل بي. دونك اكس كينتمي حتى ل بي. ها دونك بينت بلا في لي كاب جوجهم بلا الا كان اكس ما كينتميش ل ا راه اكس يكون كينتمي ل بي، ولا كان اكس ما كينتميش ل ا اكس يكون كينتمي ل بي. الوغ في جميع لي كا الا خديت اكس كينتمي ل سي غيكون عندي اكس كينتمي ل بي. شنو كيعني هذا؟ بلا سي انكلو دون بي. من هادي تقول له من او دو غنستنتجو بلا بي ايت ايكال سي. هذه هي لا كيسيون الاولى واللي كانت سهله. دابا عاد نبداو في الصح شي شويه، ماشي في الصح ولكن خصهم بزاف نتاع. المهم عطاونا هنايا سوا اكس ان اونسومبل بور اف كتنتمي ل اف اكس اكس. هي هاد لونسومبل هادي هي لونسومبل نتاع لي فونكسيون اللي ديفيني من اكس. اكس هنا في هاد لوكا هادي راه اونسومبل، راه ماشي اكس فاريابل، اكس راه اونسومبل. داكشي باش كيديروا هنايا اكس ماجيسكول اللي ديفيني من اكس فيغ اكس. داكشي علاش انا غادي نكتبها هنا باش توضح. دونك عطاونا اف هي كتنتمي لونسومبل نتاع لي فونكسيون اللي مديفينين من اكس فيغ اكس. كل اليمون اكس ليماج نتاعو اف دو اكس كتكون في هاد لونسومبل هادي ياك. قالك اون ديفيني اف هادي حسبوها نتوما كيما البويسونس هي لا فونكسيون ايدونتيتي. شنو هي لا فونكسيون ايدونتيتي؟ هي لا فونكسيون اللي كتمشي لك من لونسومبل اكس لونسومبل اكس. كل اليمون اكس ليماج نتاعو هي نفسو. كيفاش ليماج نتاعو هي نفسو؟ يعني الا خديتي اف نتاع 5 هي 5، اف ديال 6 هي 6، اف نتاع 2.5 هي 2.5 كيف ما خديتيها. هذه هي لا فونكسيون ايدونتيتي. قال لك اي بار كورونس بور ان appartient à ان اف n plus 1 هي f à la puissance n rond f. هاد f à la puissance n هي f rond f rond f rond f وهي غادية rond f n fois n مرة n fois صافي. دونك ها هي هادي بانت. الوغ دابا ديطايينا التمرين تاعنا مزيان. قال لك دابا مونطخي الا كانت f بيجيكتيف، الا كانت لا فونكسيون تاعك. قالك دابا مونطخي بلا الا كانت لا فونكسيون تاعك اف راها بيجيكتيف. شنو غيكون عندك؟ غيكون عندك هادي تكون عندك اف موان زان واللي هي لا فونكسيون هي اف على بويسونس ان موان زان. يعني اف موان زان دو اكس على بويسونس ان. دابا هاد لا بويسونس ان شنو هي؟ هي اف موان زان غون اف موان زان غون اف موان زان، ماشي هي اف موان زان فوا اف موان زان فوا اف موان زان. دونك ردوا لها البال، راه كاين بزاف اللي مشى في هاد ليكزام غير بسبب هادي. علاش؟ على وديت ما ردش البال داك الديفينيسيون اللي عطاوه هنايا. ها هي هادي اللي خصنا ردوا لها البال. هي اشنو هي اف دو اكس هنا على بويسونس ان، ولكن هاد البويسونس راه ما كيعنيش اف هي اف غون اف غون اف غون اف موان زان. ها دونك قالوا لنا بينا على هادي باش بالترجع ياك. ها دابا هاد التمرين هذا هو اللي فيه شي شويه نتاع الخدمه. دونك غادي نبداو على بركه الله. ها هو التمرين تاعنا هنايا غنخليه هنايا ونكملوا في هاد الورقه هادي. دونك الا كان ان كيساوي لنا 0 شنو غيكون عندي؟ عندي دونك انا خصني نديمونطري على هادي. عندي اف موان زان دو اكس على بويسونس 0 شنو كتساوي؟ كتساوي ليا هي لا فونكسيون ليدونتيتي دو اكس واللي هي اكس ياك. عاوتاني اف على بويسونس 0 دو اكس واللي هي موان زان هي لا فونكسيون ايدونتيتي دو اكس موان زان واللي هي لا فونكسيون ايدونتيتي نفسها واللي هي اكس. دونك الا كان ان كيساوي 0 هادي نسميوها في دو، نسميوها مثلا اش ان. هاد ليكسبرسيون كامله نسميوها اش ان. دونك اش ان غادي تكون فري اي فري بور ان ايت ايكال 0 ياك. دونك غادي نفترضوا دابا بلا اش ان راها فري ونبينوا بلا اش ان زائد واحد فري.
اش ان ديما هي هاد الاكسبرسيون هادي. علاش انا مشيت كندير لها هاد النوطاسيون هادي؟ باش ما نبقاش كل مره خصني نشد هادي ونكتبها ديما كنبغي ندير شي حاجه باش كنختصر عليا الخدمه. دونك اون suppose que Hn est vrai. Montrons que ونبينو Hn plus 1 est vrai. دابا غنجي وغنكتب Hn plus 1. Hn plus 1 هي f moins 1 à la puissance n plus 1 est égal fn plus 1 de x moins 1. دونك هذه هي اللي خصني نبين. الوغ باش تجيني واحد الفكره كيفاش غادي نديمونطري على هذه، غنمشي وغنكتب هذه في شي ورقه بوحديتها ونشوف كيفاش غادي ندير ولا كيفاش غادي ندوز باش نديمونطري عليها. دونك داكشي اللي غادي ندير هنايا في هذه الورقه. f moins 1 de x à la puissance n plus 1. هاد البويسونس ديما قلنا هي غون، دونك غتكون هي f moins 1 rond f moins 1 rond f moins 1 rond f moins 1 rond f moins 1 de x ولكن n زائد واحد مرة فوا نبينوها بلي كتساوي لنا f rond f rond f rond f rond f وهي غادية rond f de x n plus 1 فوا. ودابا كيفاش غادي نديرو باش نتعاملوا مع هاد ليكزيرسيس هذا؟ شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي تكون عندي هنايا واحد الغون. هنايا عندنا غون ان بلس اولني هنا موان 1 ولا نجيو لهادي حسن. هنايا هنا عاوتاني غون اف غون هنايا عندنا ان بلس 1 فوا ياك. دونك هادي ردوا معايا البال على ودي راه بزاف اللي غادي يتلفوا فيها. هنا ان بلس 1 فوا. دونك الا شفنا حنايا من هنا حتى لهنا وحيدنا واحد الاف دو اكس، هذه هي اف غون اف غون اف غون اف شحال من مره ان فوا. دونك هي اف على بويسونس ان واللي هي اف غون اف غون اف غون اف هكا ان فوا ياك. دونك غنجي غنبوزي انا هادي اشنو هي واحد جي، هي واحد لا فونكسيون جي. دونك غادي نبوزي هادي هي واحد لا فونكسيون جي. الوغ منين غادي نجي باش نكتب هادي، باش غادي نكتب هادي كامله، شنو غادي تولي لي ديك الساعه؟ غادي تولي لي هي جي غون اف ياك. دونك الوغ الا مشيت كندير انا شي جي غون اف هي اشنو هي هاد لا فونكسيون كامله غون اف. داك الساعه غادي نطيح في ان زائد واحد فوا. دونك ان زائد واحد واللي هي هادي اللي عندنا لداخل. حيد دابا الموانزه ما خدامين شي عليها ياك. دونك جي غون اف هي اف على بويسونس ان بلس 1. دابا حنا نشوفوا شنو غادي نديرو. دونك هنايا عندنا موانزه ياك. الوغ حنايا باغيين موانزه، نديرو هنا موانزه وهنا موانزه. دونك بما ان اف راها بيجيكتيف، الوغ شنو غيكون عندي منين كتكون عندي جيرون اف الكل موانزه؟ هذه كامله كتولي هي اف موانزه غون جي موانزه. هذه كامله هي هذه. دونك هي اف موانزه غون جي موانزه. دونك انا حسبت هاد لا كونتيتي هذه كامله. ودابا شنو غادي نجي ندير؟ اف موان 1 غون جي موان 1 ندير لها اكس، نابليكي لها الاكس ديالها. دونك شنو هي اف موان 1 اللي عندي انايا؟ دونك نكملو. هي اف موان 1 غون جي موان 1 ياك. دونك غون جي قلنا اشنو هي اف غون اف غون اف ان فوا. دونك هي اف غون اف غون اف غون اف غون اف ان فوا ياك. هادي اشنو افترضنا؟ افترضنا حناياتي بلا داك لا فونكسيون فين راها؟ هي افترضنا حناياتي نزيدو هناياتي بعدا موانزه. هي فين افترضنا بلا اف على بويسونس ان اللي هي اف غون اف غون اف غون اف غون اف موان 1 هي اف موان 1
على بويسونس ان. دونك هادي كامله شنو كتساوي ليا؟ هاد لا كونتيتي هادي كامله شنو كتساوي ليا هناياتي؟ كتساوي ليا هي اف موان زان غون اف موان زان غون اف موان زان غون اف موان زان شحال من مره؟ ان فوا، ياك؟ ها دونك ها انا غنبين عليها ما بقى ليا والو. دونك هي اف موان زان غون هادي اف موان زان اف موان زان اف موان زان غون اف موان زان. هنايا تي عندي ان فوا ونزيد عليها واحد الاف موان زان، دونك هي ان بلس ان فوا، ياك؟ دونك ها انا حاولت ما امكن نبسط هاد لا كيسيون لحقاش عارف بلي كلشي غادي يتلف فيها. ايوا شوف لي هادي مع هادي واش متساويين ولا لا متساويين. دونك مناش بديت انايا انا خصني نبين هادي كتساوي هادي، ياك؟ دونك مشيت ديفلوبيت هادي غير بشويه عليا وحاولت انني نبين لي زيتاب مزيان باش كلشي يفهم. عاد داك الساعه بينت بلا هادي هي وصلت منين بديت كنديفلوبي هادي وصلت وبينتها بلا هي هادي. دونك منين بينتها هي هادي وهادي هي هادي الوغ هادي راه كتساوي هادي، صافي. دونك متفقين. الوغ بما انني بينت على هادي دونك اش ان، الوغ نكملوا على داك الورقه. الوغ اش ان بلس ان اف غي. دونك نيشان تقول له اش ان اف غي وداك الساعه دير له ليكسبرسيون نتاع اش ان واللي هي هادي. انا ما بغيتش نزيدها باش ما نطولش الكتابه وصافي، اللي هي هادي اللي هنايا. دونك ندوزو للكيسيون الثالثه واللي قال لك on définit sur une partie E de R la relation T par X en relation avec Y ou la X de Y هي X exponentielle ديال Y كتساوي ليا Y exponentielle X. قال لك montrer que T est une relation ديكيفالونس. دونك غادي نديمونطريو عليها دابا، راه ساهله ماشي شي حاجه. شنو خصنا نديمونطريو بعدا؟ غادي نديمونطريو على اكس اون ريلاسيون افيك اكس. دونك غنبينو بلا اكسبونونسيال نتاع اكس اكسبونونسيال نتاع اكس كتساوي ليا اكس اكسبونونسيال ديال اكس. دونك هادي راه باينه. الا وديت واحد الفونكسيون راه كتساوي لك نفسها اكس اكسبونونسيال اكس كتساوي اكس اكسبونونسيال اكس. هادي خلاص هادي سهله. غنبينو بلا الا كان اكس اون اكس تاع ايكغيك الوغ ايكغيك غادي تكون عنده واحد لا ريلاسيون افيك اكس. دونك ايكغيك غيكون اون ريلاسيون افيك اكس. دونك غنطلقو من هادي تكون عندي اكس اكسبونونسيال ديال ايكغيك كتساوي ليا اكس كتساوي ليا شنو؟ ايكغيك اكسبونونسيال ديال اكس. دونك شنو غادي ندير؟ هي دونك نرد غير هادي هنا وهادي هنا صافي. ايكغيك اكسبونونسيال اكس كتساوي ليا اكس اكسبونونسيال ايكغيك. دابا اكس دابا في هاد الكا هادي راه ولا ايكغيك هو اللي كيدير ليا الدور ديال اكس و اكس كيدير ليا الدور ديال ايكغيك. الوغ شنو غيكون عندي؟ ايكغيك راه غيكون اون غادي يكون ايكغيك relation avec X. دونك نشوفوا اخر وحده واللي هي اللي فيها الخدمه. هما هادو ساهلين. الا كان X en relation avec Y et Y en relation avec Z شنو غيكون عندي؟ خص نبين بلا X en relation avec شنو؟ avec Z. هادي كيفاش غادي ندير باش غادي نديمونطري ليها؟ انطلاقا من الاولى غتكون عندي X exponentielle Y كتساوي Y exponentielle X et Y exponentielle Z كتساوي ليا Z اكسبونونسيال ايكغيك. دونك ديما انا نبدا ندير فين خصني نوصل باش تجيني ساهله. خصني نبين بلا اكس راه اون ريلاسيون افيك زد، يعني اكس اكسبونونسيال ديالاش؟ ديال زد نتاع داك ليليمون اللي كيكون هنايا كيساوي لك زد اكسبونونسيال ديالاش؟ ديال اكس. دونك هذه هي اللي خصني نبين عليها، ياك؟ دونك ممكن انني انطلق من هادي ونوصل لهادي ولا انطلق من هادي ونوصل لهادي. الوغ شنو ممكن انني ندير واللي غادي تجيني ساهله؟ نبداو بعدا من هادي ونشوفوا شنو ممكن باش نديرو باش نبينوا عليها، لحقاش غيكون عندنا واحد المشكل ما يصلحش باش نردو الزاد لهنا ولا اكس لهنا، لحقاش حنا ما عارفينش واش اكس ولا زد واش
اكس ولا زد واش بوزيتيف ولا ماشي بوزيتيف، هذاك هو المشكل ديالنا. دونك شنو غادي نديرو؟ غنمشيو نديرو نبداو من اكس اكسبونونسيال زد ونشوفو شنو كتساوي. غادي نمشيو اسيدي هنايا، غنمشيو ونجبدو مثلا اكس من خلال هادي هو، دونك غادي اكس غنجبدو من هنايا تي اكس، غنشوفو شنو غادي تعطينا. اكس غنردو اكسبونونسيال نتاع ايكغيك لهاد الجهه، هو ايكغيك اكسبونونسيال نتاع اكس على ياش على اكسبونونسيال نتاع ايكغيك. هنا مازال لنا اكسبونونسيال نتاع زد، ها هي الاكسبونونسيال نتاع زد مازال لنا هنايا. شنو عاوتاني ممكن اننا نديرو؟ نمشيو نجبدو ايكغيك ديالنا اللي عندنا هناياتي، ها نديرها هناياتي واحد الفلاش. دونك شنو غادي ندير؟ ايكغيك هو زد اكسبونونسيال نتاع ايكغيك على اكسبونونسيال نتاع زد، ردوها لهاد الجهه. دونك اكسبونونسيال نتاع ايكغيك على اكسبونونسيال نتاع زد، هادي كامله راها غير ايكغيك ياك. نجيو نكتبو عاوتاني هادي في اكسبونونسيال نتاع اكس على اكسبونونسيال نتاع ايكغيك فوا اكسبونونسيال ديال زد، تمشي لي اكسبونونسيال نتاع زد مع اكسبونونسيال نتاع زد، اكسبونونسيال نتاع ايكغيك مع اكسبونونسيال نتاع ايكغيك، تبقى لي في التالي اكس اكسبونونسيال ديال زد كتساوي لي زد اكسبونونسيال ديال اكس. واش وصلت ولا ما وصلتش؟ ها انا وصلت لهادي اللي كنت باغي نوصل لها عاد دابا. دونك ديما منين تلفوا في شي حاجه، ديروا فين باغيين باش توصلوا، وخدموا داكشي اللي كاين عندكم في المعطيات نتاع التمرين، وغتوصلوا داك الساعه دغيا. ندوزو دابا لا كيسيون بي. قالك في لا كيسيون بي عطيني لا كلاس ديكيفالونس دو تاي ياك، واللي هي هاد الريلاسيون اكس اكسبونونسيال ايكغيك كتساوي ايكغيك اكسبونونسيال اكس. دونك باغ ديفينيسيون اشنو هي داك لا كلاس ديكيفالونس سي اكس؟ هي لونسومبل نتاع لي زيكغيك تيل كو اكس كيكون اون ريلاسيون افيك ايكغيك. دونك غنمشيو نشوفو فوقاش غيكون عندنا اكس اون، نمشيو نحددو ديك لي زيكغيك ياك. دونك عندنا اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك، شنو كتكون عندنا؟ اكس اكسبونونسيال ايكغيك كتساوي ايكغيك اكسبونونسيال اكس. دونك حنايا الغرض نتاعنا هو بلي زيكغيك، دونك غادي نردو لي زيكغيك لواحد البلاصه بوحديتها. دونك باغ اكزومبل ردو اكسبونونسيال ديال ايكغيك على ايكغيك تولي لنا ايكغيك اكسبونونسيال ايكغيك كتساوي هنا اكس ردو اكسبونونسيال نتاع اكس على اكسبونونسيال نتاع اكس، اون بوزيو واحد لا فونكسيون على هاد لا فورم اف دو تاي كتساوي هي تاي على الاكسبونونسيال نتاع تاي على هاد لا فورم اللي وصلنا لها. دونك غتكون عندنا اف نتاع ايكغيك كتساوي ليا اشنو؟ كتساوي ليا اف دو اكس. دونك انا باغي نحدد هاد لي زيكغيك. الوغ هاد لي زيكغيك هي لونسومبل نتاع السوابق سابق، ولا لونسومبل نتاع لي اونتيسيدون. دونك باش نحدد هاد لي زيكغيك هما لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون واللي تيكونوا مثلا باش كنحددوا حنايا تي واحد لونتيسيدون. خليكم من هادشي، مثلا اف نتاع اكس كتساوي ايكغيك، الوغ اكس هو لونتيسيدون نتاع ايكغيك، هو السابق نتاع ايكغيك لا فونكسيون اف. دونك شنو غادي نديرو؟ خصنا نمشيو نديرو وندرسو هاد لا فونكسيون هادي اللي هي اف دو تاي كتساوي تاي على الاكسبونونسيال نتاع تاي، ونحددو داك الساعه لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون لا فونكسيون اف. الوغ شنو غادي دير؟ غادي تمشي غادي تحسب لا ديريفي وغادير داكشي كامل. في التالي شنو غادي تلقى؟ خصك المهم انا ما غاديش ندير هادشي كامل باش ما نطولش الفيديو، هادشي ساهل غادي ديرو غير نتوما، غادي تحسبوا لا ديريفي تشوفوا فوقاش تكون بوزيتيف فوقاش غادي تكون نيجاتيف وتكملوا. غتكون هكا هنايا غادي تكون لا فالور ماكسيمال نتاعها هي 1 على او كتكون ملي كتكون 1 ياك. وغتبقى غاديه هنا التاي، هادي اف ديال التاي. علاش لحقاش انا كندير ليتود نتاع لا فونكسيون اف دو تاي اللي هي تاع على الاكسبونونسيال نتاع تاي ياك. دونك عندي اف نتاع ايكغيك كتساوي اف ديال اكس. دونك في هاد لوكا هادي الا مشيت كندير هنايا شي واحد المحاكاه بيناتهم، ايكغيك هو اللي كيلعب ليا، ولا باش ما تلفوليش هنايا ديروا لي اف ديال
كتساوي ليا بي. ها دونك هو لونتيسيدون تاع بي بلا فونكسيون اف. نطبقوها هنا. دونك y هو لونتيسيدون تاع اف بلا فونكسيون نتاع اف دو اكس بلا فونكسيون اف ياك. دونك مثلا غادي نجيو ونحطو لا فونكسيون تاعنا اف دو اكس هنايا ياك. دونك اف نتاع اكس هنايا في هاد لوكا هادي راه بوزيتيف. دونك منين غادي تكون اف نتاع اكس بوزيتيف فوقاش غادي تكون عندي اف دو تي كتساوي ليا اف دو اكس. منين غندير هنايا مثلا واحد المستقيم. غادي تلاقاو في هاد لي بوين هادو. هاد البوين الاولى نسميها مثلا هذه هي اكس والبوين الثانيه هي اكس بريم ياك. دونك هادي الا كان اف نتاع اكس بوزيتيف اكبر ستريكتومون من زيرو شنو غادي يكون عندي؟ غادي داك لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون كيكونوا جوج. المهم كيكونوا جوج كتكون اكس و اكس بريم. الوغ غادي تكون عندي الكاردينال نتاع سي دو اكس كتكون كتساوي ليا جوج. ولكن الا كان اف نتاع اكس اكبر ستريكتومون من زيرو هادي الا كان اف نتاع اكس بوزيتيف الوغ داك الساعه سي دو اكس غادي يكونوا فيها جوج نتاع لي زونتيسيدون والكاردينال نتاعها كيكون كيساوي جوج. دابا نشوفوا الكات الثانيه اف ديال اكس كبر صغر من او كتساوي زيرو. دونك اف نتاع اكس غادي تكون هنايا باغ اكزومبل هنا. نشوفوا داك الساعه التقاطع نتاعهم. دونك التقاطع نتاع اف دو اكس هي نتاع اف دو اكس المهم هي وداك التمثيل نتاع لا فونكسيون اف نتاع تي غادي يتساويو ليا هنايا. دونك غادي يتقاطعوا ليا هنايا. راه هاد اف نتاع اكس راه كتلعب ليا هي الدور نتاع ايكغيك. ملي كنجيو باش كنمثلو ايكغيك وكنشوفو فين راهم تقاطعوا ولا كنبقاو داك الساعه كنديروا المستقيمات وكنشوفوا داك الساعه فين كيتقاطعوا. دونك غاي تقاطعوا لي هنايا في هاد البوين هادي نسميها مثلا اكس. نسميها مثلا ما نسميهاش انا اكس ولا نسميها اكس عندها جوج نتاع لي بريم ولا. الوغ شنو غيكون داك الساعه؟ دونك داك الساعه سي دو اكس غادي تساوي ليا هو هاد ليليمون هذا اللي هو اكس سكوند ياك عليه جوج نتاع لي بريم. دونك وداك الساعه الكاردينال نتاع سي دو اكس شنو كيكون كيساوي ليا واحد. وصافي هكا غادي نكون جاوبت له على الكاستيون تاعي. المهم ضروري خصكم بعدا ديروا التمثيل نتاع لا فونكسيون اف ديروا الدراسه نتاعها هكا عاد داك الساعه لا غادي تجي وتستنتج له هذا. دونك هادشي اللي كاين في هذا التمرين. بالنسبه لاخر كيسيون هذا كيسيون نتاع الكور. كل واحد غادي يدير ليه شي اكزامبل ولا شي حاجه هذا كاين في الكور. دونك غادي تجاوبوا عليه غير من الكور نتاعكم. كل واحد غادي يدير شي اكزامبل بوحدو على حسب داكشي اللي كاين عندكم في الكور وصافي. دونك لا فيديو الجاي ندير التمرين الثاني نتاع الكونترول ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكيما ديما اللي كيعجبو الشرح ديالي يخليها في الكومنتس ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ندوزو دابا لا كيسيون بي. قالك في لا كيسيون بي عطيني لا كلاس ديكيفالونس دو تي ياك واللي هي هاد الغولاسيون x اكسبونونسيال y كتساوي y اكسبونونسيال x. دونك باغ ديفينيسيون اشنو هي داك لا كلاس ديكيفالونس سي x هي لونسومبل نتاع لي زيكغيك تيل كو x كيكون اون relation avec y. دونك غنمشيو نشوفو فوقاش غيكون عندنا x اون نمشيو نحددو ديك لي زيكغيك ياك. دونك عندنا x اون relation avec y شنو كتكون عندنا x اكسبونونسيال y كتساوي y اكسبونونسيال x. دونك حنايا الغرض نتاعنا هو بلي زيكغيك. دونك غادي نردو لي زيكغيك لواحد البلاصه بوحديتها. دونك باغ اكزومبل ردو اكسبونونسيال ديال y على y تولي لنا y اكسبونونسيال y كتساوي هنا x ردو اكسبونونسيال نتاع x على اكسبونونسيال نتاع x. ونبوزيو واحد لا فونكسيون على هاد لا فورم f دو t كتساوي هي t على الاكسبونونسيال نتاع t على هاد لا فورم اللي وصلنا لها. دونك
غتكون عندنا اف نتاع ايكغيك كتساوي ليا اشنو؟ كتساوي ليا اف دو اكس. دونك انا باغي نحدد هاد لي زيكغيك. الوغ هاد لي زيكغيك هي لونسومبل نتاع السوابق سابق، ولا لونسومبل نتاع لي اونتيسيدون. دونك باش نحدد هاد لي زيكغيك هما لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون واللي تيكونوا مثلا باش كنحددوا حنايا شي واحد لونتيسيدون. خليكم من هادشي. مثلا اف نتاع اكس كتساوي ايكغيك، الوغ اكس هو لونتيسيدون نتاع ايكغيك، هو السابق نتاع ايكغيك لا فونكسيون اف. دونك شنو غادي نديرو؟ خصنا نمشيو نديرو وندرسو هاد لا فونكسيون هادي اللي هي اف دو تي كتساوي تي على ليكسبونونسيال نتاع تي، ونحددو داك الساعه لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون لا فونكسيون اف. الوغ شنو غادي دير؟ غادي تمشي غادي تحسب لا ديريفي وغادير داكشي كامل. في التالي شنو غادي تلقى؟ خصك المهم انا ما غاديش ندير هادشي كامل باش ما نطولش الفيديو. هادشي ساهل غادي ديرو غير نتوما، غادي تحسبوا لا ديريفي تشوفوا فوقاش تكون بوزيتيف فوقاش غادي تكون نيجاتيف وتكملوا. غتكون هكا. هنايا غادي تكون لا فالور ماكسيمال نتاعها هي واحد على او كتكون ملي كتكون واحد ياك. وغتبقى غاديه هنا التاي هادي اف ديال التاي. علاش؟ لحقاش انا كندير ليتود نتاع لا فونكسيون اف دو تي اللي هي تاع على ليكسبونونسيال نتاع تي ياك. دونك عندي اف نتاع ايكغيك كتساوي اف ديال اكس. دونك في هاد لوكا هادي الا مشيت كندير هنايا شي واحد المحاكاه بيناتهم، ايكغيك هو اللي كيلعب ليا، ولا باش ما تلفوليش هنايا ديروا ليا اف ديال كتساوي ليا بي. دونك هو لونتيسيدون تاع بي بلا فونكسيون اف. نطبقوها هنا. دونك ايكغيك هو لونتيسيدون تاع اف بلا فونكسيون نتاع اف دو اكس بلا فونكسيون اف ياك. دونك مثلا غادي نجيو ونحطو لا فونكسيون تاعنا اف دو اكس هنايا ياك. دونك اف نتاع اكس هنايا في هاد لوكا هادي راه بوزيتيف. دونك منين غادي تكون اف نتاع اكس بوزيتيف، فوقاش غادي تكون عندي اف دو تي كتساوي ليا اف دو اكس. منين غندير هنايا مثلا واحد المستقيم غادي تلاقاو في هاد لي بوين هادو. هاد البوين الاولى نسميها مثلا هذه هي اكس، والبوين الثانيه هي اكس بريم ياك. دونك هادي الا كان اف نتاع اكس بوزيتيف اكبر ستريكتومون من زيرو، ها شنو غادي يكون عندي؟ غادي داك لونسومبل نتاع لي زونتيسيدون كيكونوا جوج كتكون اكس و اكس بريم. الوغ غادي تكون عندي الكاردينال نتاع سي دو اكس كتساوي ليا جوج. ولكن الا كان اف نتاع اكس اكبر ستريكتومون من زيرو، هادي الا كان اف نتاع اكس بوزيتيف، الوغ داك الساعه سي دو اكس غادي يكونوا فيها جوج نتاع لي زونتيسيدون، والكاردينال نتاعها كيكون كيساوي جوج. دابا نشوفوا الكات الثانيه اف ديال اكس كبر صغر من او كتساوي زيرو. دونك اف نتاع اكس غادي تكون هنايا باغ اكزومبل. هنا نشوفوا داك الساعه التقاطع نتاعهم. دونك التقاطع نتاع اف دو اكس هي نتاع اف دو اكس المهم هي وداك التمثيل نتاع لا فونكسيون اف نتاع تي غادي يتساويو ليا هنايا. دونك غادي يتقاطعوا ليا هنايا. راه هاد اف نتاع اكس راه كتلعب ليا هي الدور نتاع ايكغيك. ملي كنجيو باش كنمثلو ايكغيك وكنشوفوا فين راهم تقاطعوا، ولا كنبقاو داك الساعه كنديروا المستقيمات وكنشوفوا داك الساعه فين كيتقاطعوا. دونك غادي تقاطعوا لي هنايا في هاد البوين هادي. نسميها مثلا اكس نسميها مثلا ما نسميهاش انا اكس ولا نسميها اكس عندها جوج نتاع لي بريم ولا. الوغ شنو غيكون داك الساعه؟ دونك داك الساعه سي دو اكس غادي تساوي ليا هو هاد ليليمون هذا اللي هو اكس سكوند ياك عليه جوج نتاع لي بريم. دونك وداك الساعه الكاردينال
سي دو اكس شنو كيكون كيساوي ليا واحد. وصافي هكا غادي نكون جاوبت له على الكاستيون تاعي. المهم ضروري خصكم بعدا ديروا التمثيل نتاع لا فونكسيون اف، ديروا الدراسه نتاعها هكا، عاد داك الساعه لا غادي تجي وتستنتج له هذا. دونك هادشي اللي كاين في هذا التمرين. بالنسبه لاخر كيسيون، هذا كيسيون نتاع الكور. كل واحد غادي يدير ليه شي اكزامبل ولا شي حاجه، هذا كاين في الكور. دونك غادي تجاوبوا عليه غير من الكور نتاعكم، كل واحد غادي يدير شي اكزامبل بوحدو على حسب داكشي اللي كاين عندكم في الكور وصافي. دونك لا فيديو الجاي ندير التمرين الثاني نتاع الكونترول، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكما ديما اللي كيعجبو الشرح ديالي يخليها في الكومنت، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.